لا صوبة لا بواري لا خطب، يعني وضعي تعبان عدم عدم، ومالي غير الله وانتو. وتعالوا شوفوا وضع بيتي، ايام والله العظيم خبز ما بي، والله العظيم والله العظيم. ايش بدي اشكي لكم؟ الشكوى لله، غير الله ما زلنا الشكوى. أخي والله العظيم أني وضعي تعبان بيكن، وصار لي 11 سنة أني وهالسرطان معالج كون كون مكافشة مكافشة، وحالتي تعبانة عدم، وعم بروح واجي على تركيا، والله حق ربطة الخبز ما عندي، والله أهل الخير عم بتبرعوا لي بأجار الطريق، يشهد ربي علي على كل حرف أقوله. وغسيل أغسل على إيدي، غسالة ما عندي، براد بالبيت ما في عندي. شو تعالوا شوفوا وضع بيتي، وأنا حالتي تعبانة عدم، والله حق الخبز ما عندي، يعني عيفوا على الله. لا صوبة لا بواري لا خطب، يعني وضعي تعبان عدم عدم، ومالي غير الله وانتو. وتعالوا شوفوا وضع بيتي، ايام والله العظيم خبز ما بي، والله العظيم والله العظيم. ايش بدي اشكي لكم؟ الشكوى لله، غير الله ما زلنا الشكوى. وهذا وضعي وهي حالتي، ما بعرف لمين بدي اشكي، لمين بدي. تعالوا شوفوا وضعنا تعبان عدم عدم، جوزي مريض واني مريضة سرطان، قد ما انحكيت مو مثل حكي الشوف. ايش نساوي؟ وما لنا معين غير الله. عندي ولد واحد اللي هو معين، ايش بده يعيننا بهالبيت؟ والدين، دين الدكان والله العظيم صار 3000 علينا دين. كهرباء ما عنا والله، على لوح طاقة، والساعة 8 تنقطع الكهرباء علينا الطاقة، بننام على الضوء القبيل بننام. وشوفوا، تعالوا تعالوا نخلي لجنة تيجي تشوف بيتنا وتشوف وضعنا حالنا، يعني وضعنا يعني تحت الزفت. صار لي 8 سنوات بمرض السكر، ومن فترة سنتين كمان صار معي هشاشة عظام، وصار معي شحوم ثلاثية وضغط، ورحت على الدكاترة. مع الأسف المشافي يقولوا لي خيو ما يعني ما في علاج، بدك ما في علاج، يقول لي ما في علاج. رحت 4-5 مرات على هالحالة هاي وما استفدت شيء. والله عمال امشي على البكر، وعمال امشي حالي بعكاز امشي، وعندي عائلة والله العظيم 50 ليرة تركي في جيبي، اقسم بالله ما في، اقسم لكم بالله يا اخي. والدين اكلني اكل والله. السمان صار له تقريبا 3000 ليرة تركي، وماني عرفان شلون بدي اساوي، واني مقعد وبرقبتي عيلة وما في حدا يشتغل قدامي. والله العظيم بعض مرات ننام بدون عشاء، ونحن نفسنا عفيفة الحمد لله، ما نسأل حدا، يعني انه والله بعض مرات ربطة الخبز ما نقدر نجيبها لانه ما بي، ونروح على الدكان يا خيو صار لك كذا، بالزور نترجى بالترجي كذا يعطينا، وصار فوق 3000 ليرة علينا دين هالدكان هذا، وفوق المرض وفوق هذا، ومعيشتنا عدم عدم عدم.